دقيقة اسمع دقيقة. الآثار لأحمد بن محمد بن سلمة في الجزء الثالث صفحة 149 قال حدثنا سليمان بن شعيب. جيد، لاحظ قال فإن ذلك من قبيل ملك اليمين. لاحظ لا حد عليه وهو صحيح، لا حد عليه وهو صحيح. لماذا؟ يقول لشبهة العقد، احتمال أنه يكون عقدا. طيب ثم تعال بعد ذلك للسرخسي. انتبه شيخ. أصلا طبعا أحبتي أنا لا أريد أن أشرح كثير. اسمع إنه العبارة ماذا؟ دكتور عاصم وياك شيخ. اسمع شوف الكارثة وشوف إلزامه، واحنا نطالب الجعفري بنزع العمامة، نطالبه بنزع العمامة. اسمع جيد. ثم يقول ماذا أيضا أحبتي؟ لاحظوا في المحلى أيضا لابن حزم في الجزء 11 صفحة 203. المصدر شنو أستاذ؟ دكتور حزم ابن حزم يا جزء الذكر، ذكر الجزء 11 صح؟ هذا الجزء 11 قال جزء 11 صفحة ايش قد؟ انا ما سمعتها. لا اسمع عيدك اياه. اسمع ثم ماذا قال؟ اسمع. قال وهذا يقول في ذلك أصلا. اسمع المصدر. وأنه لا حد في ذلك أصلا. طبعا أحبتي أنا لا أريد أن أشرح كثيرا لأنه العبارة ماذا؟ واضح. جيد. ثم يقول ماذا أيضا أحبتي؟ لاحظوا في المحلى أيضا لابن حزم في الجزء 11 صفحة 253. أنا أعطي المصادر. اقرأ ومسؤول اقرأ دكتور واسمع الزامه. بيني وبين الله سبحانه وتعالى عن هذه المصادر. وأي مصدر أي مصدر غير موجود أنا أنزع عمامتي. دكتور عاصم ممتاز. اسمع حلو. الآن إلزامه إيش؟ قال أي مصدر ما موجود أو أنا راح أنقله خطأ بيني وبين الله أنزع عمامتي، صح؟ مو هذا قوله؟ هذا اللي سمعته. حلو. الآن اقرأ الكارثة والحذف اللي صار مو من مصدر واحد. هو تعرف من نقل من موقعين، موقع شيعي نسيت اسمه وموقع اسمه أنا جعفري. نقل كل الشبهات اللي بيه، هو كل الشبهات اللي نقلها أنا حافظها وطاب للموقع وأعرف بيش راح يستدل. اسمع الزامة الآن. اسمع الآن احنا نطالبه بنزع العمامة. ليش؟ لأنه اليوم هي أكبر فضيحة بتاريخ الشيعة. اسمع واقرأ. اقرأ حضرتك اسمع المصدر واقرأ شوف يقول. لاحظوا أحبتي. جيد. هنا تعالوا كما قلنا للمحلى لابن حزم في الجزء 11 صفحة 253. ماذا؟ انظر إلى هذا الكلام الكارثي. ماذا؟ فالرجل إذا تزوج من أمه أو بنته أو أحد من محارمه. الآن راح يقرأ النص كامل. اسمع. هل عليه حد أو لا؟ رجل تزوج من الأم أو البنت أو أحد المحارم هل يحد أو لا؟ يقول قد اختلف الناس في هذا. فقال الطائفة من تزوج أمه أو ابنته أو أحد محارمه جيد أو زنى بواحدة منهن فكل ذلك سواء وكله زنا. جيد. إن كان عالما بالتحريم. اسمع الآن. لاحظ فإنه يلحق الولد به. أقف الآن. لكن قال ايش قال؟ دكتور عاصم ركز وياي. عالما بالتحريم. قال إن كان عالما بالتحريم وقال يلحق به الولد، صح؟ اي نعم. طيب اقرأ النص. وقد اختلف الناس في هذا فقال الطائفة من تزوج أمه أو بنته أو حريمته أو زنى بواحدة منهن فكل ذلك سواء وهو كله زنا. والزواج كلا زواج إذا كان عالما بالتحريم. وعليه ماذا دكتور؟ عليه حد الزنا كاملا ولا يلحق الولد في العقد، صح؟ هذا المفروض. هو ايش قال؟ قال ليس عليه حد الزنا ويلحق الولد. هو يقول لا يلحق. أعيد لك إياها. اسمع أمه أو ابنته أو
وكان أحد عالما بالتحريم. محارمه جيد أو زنى بواحدة منهن حيحذف هاي. فكل ذلك سواء إيه. وكله زنا اي جيد إن كان عالما بالتحريم. اي وين هذا الحد؟ لاحظ، فإنه يلحق الولد به. اسمع، لكن ولا قال يلحق مالك والشافعي وأبي ولا يلحق. باوع انتبه، هنا لا يلحق. هو ايش قال؟ قال يلحق، وحذف عليه حد الزنا. باع المصيبة اللي بعدها ايش راح ينقل؟ راح ينقل قول، وهو قول الحسن ومالك. اسمع ماذا قال. ثور وأبي يوسف ومحمد بن الحسن ابن صاحب من؟ أبو حنيفة. إيه. ماذا؟ وفتوى المالكي. اي قال إن مالكا فرق بين الوطء في ذلك إيه. بين عقد النكاح وبين الوطء بملك اليمين. اي كمل. يعني كيف؟ كمل. يعني لو أن رجلا ملك أمه عبده تفترض، كمل. أو أخته أو عمته أو خالته جيد، فهل يجوز له وطئها؟ جيد. قال لا إشكال في ذلك. قال لا اشكال. اوقف. ما قال لا اشكال في ذلك. وين اجدها؟ ها دكتور. كذاب كالعاده ما ينصح. لا، دي باع المصيبة اللي بعدها. قال لا اشكال في ذلك. اين اجدها؟ هاي وين اجد هاي الكلمة؟ كمل المصيبة اللي بعدها. مالك يقول لا إشكال في ذلك. اي وين اجدها؟ أن يطأ الأم أو الأخت أو عفوا العمة أو الخالة أو كل محارمه إذا ملكها بملك اليمين. لا اشكال في ذلك. اين اجدها؟ وقال أبو حنيفة لا حد عليه في اسمع، ذلك. حذف الكلام كله وراح الى فتوى ابو حنيفه. اسمع الان القول الصح. وقال في من ملك بنت اخي او بنت اخته وعمتي وخالتي وامراه ابيه وامراه ابنه بالولاده وامه بنفسه من الرضاعه وابنته من الرضاعه واخته من الرضاعه وهو عارف بتحريمهن وعارف بقرابتهن منه ثم وطأهن كلهن عالما بما عليه في ذلك فإن الولد لاحق به ولا حد عليه لكن ماذا؟ يعاقب. كمل. وراء أن ملك أمه التي ولدته وابنته واخته بأنهن حرائر ساعة ما يملكهن ومن وطأهن ماذا عليه؟ حد الزنا. حد الزنا. تركه. قال يقول لا بأس. هذا الآن نقلته. هو ايش نقل يا شيخ؟ شوف راح أقول لك مين جاب أولا من هذا المكان. شوف يا شيخنا، هذا كتاب عندهم اسمه أنا جعفري، موقع اسمه أنا جعفري. هذا يثير الشبهات. ينزلون كتب، هاي الكتب شيخنا شوفها، ينزلون هاي الكتب. شوف هذا الكتاب هم يسووه على شكل PDF. بس ينفتح معي الكتاب اخوان. هذا الكتاب اسمه فضائح الفتاوى الجنسية عند النواصب. هذا الكتاب ينزلوه على اساس باع من نقل. اول ما نقل المحلة وحذف، بعدين راح على المحلة الجزء الثاني، بعدين وين راح؟ باع اخوان. هذا الكتاب مجموع محي الدين النووي المبسوط للسرخسي شرح المعاني، ينقل من أنا هذا واحد من المواقع اللي هو نقل من عندهم. بعد من نقل اخواني؟ نقل من هذا الموقع. شوف اخوان، نقل من هذا الموقع. فيصل نور رد عليه، نقل قول قال تمتع بماذا؟ فإن كانت صغيرة لا يشتهى مثلها فلا بأس بالنظر إليها. قال ومن مسها؟ قال إنه ليس لبدنها حكم العورة. هذا قول السرخسي. هو حذف كل الأقوال مال العلماء وضاف من عنده وجاب من مواقع مدلسة.